قمر بمقابلة مع الإعلامي جو معلوف على إذاعة جرس سكوب FM أعلنت والدتك موضوع حملك كأم عازبة، وأطلقت سلسلة من الأخبار اللي تصدرت عناوين المجلات، وما فادها أنه وبسبب الفقر أخذتك على سوريا بعمر ال14 سنة. sorry قمر، بس بدنا نعيد يعني اللي صار حتى تقدري توضحي الموضوع. أخذتك بسوريا لسوريا بعمر ال14 سنة للعمل بنادي فقدتي فيه عذريتك، وانك تزوجتي برجل اسمه احمد تفاحة بسوريا وطلقته بعد شهر، وانك من بعدها سافرتي على الخليج وجمعتي اموال طائلة وصرتي تعاملي والدتك بعنف واعتديتي عليها بالضرب والشتايم. وين الحقيقة وين الكذب؟ وشو اللي بخلي ام تحكي هيك عن بنتها؟ بتدلع امي، الله يسامحها، مش حارد على هذا كل اللي انقال، لانه يعني انا بعرف انه هي كثير ندمانه على اللي حكيته.